واقف ليه؟ عايز ايه؟ انا هريد طز حافظ. عايز ايه؟ ما تنطق. انا اللي وصاك عليا يا ام عبد الرحمن. وعايز ايه انت؟ عايز الشغل. تعرف تبيع؟ ابيع قوي. معاك فلوس؟ سرقوهم في البسطه. طب اسمع بقى يا اخويا، انا هدي لك 20 بطيخه سلف وحقهم امانه في رقبتي. طز في رقبتك. انت عارف البطيخه ده مالها كام؟ 8 ساغ. يبقوا ال 20 بكام؟ 160 قرش. مش تمام يا اخويا؟ تمام. انت هتبيع بخساره ولا بمكسب؟ بمكسب طبعا. راس مال كله اصله راس مال مين؟ راس مال انا. يبقى لما اخد منك 40 قرش كمان كتير؟ مش كتير. يعني انا عايز منك 2 جنيه. تمام يا اخويا؟ تمام. فوق ال 2 جنيه دول هاخد منك نص المكسب كمان. ابقى ظلمتك؟ ما ظلمتكش ابدا. ها؟ تمام يا اخويا؟ تمام. لو انت بقى بعت البطيخه بجنيه مثلا. بجنيه؟ انا بقول لك مثلا، يعني مثلا تبقى بط في ايدك كام؟ 20 جنيه. تمام يا اخويا؟ تمام. طلع من ال 20 دول ال 2 جنيه بتوعي اللي اتفقنا عليهم. يفضل في ايدك كام؟ 18 جنيه. نقسمهم بالنص. انت 9 جنيه وانا 9 جنيه. تمام يا اخوي. تمام يا اخويا.